ولد مقدم السربة خوي الملوك خنجر الغدر والله ما هقينا بها. ليتها جات يوم ان العجاجة تصوك كان نسحب رجال الغدر بشنابها. مير هذه تبي تقضم عليها الحنوك ان رضينا بها وما رضينا بها. ترجل الفارس، ترجل حارس الملوك، ترجل من نام ملكين في ظله وتحت عينيه. بكت الجزيرة العربية وأنى للجزيرة أن لا تبكي. فعبد العزيز الفغم ليس كغيره وليس كمثله شيء. ترى في عيناه وفاء قبيلته مطير، وتجد في قامته شموخ قبائل الجزيرة العربية. كان ظل الملك الذي لا يفارقه. لم يكن حافظ أسرار الملك فحسب، بل كان حلقة الوصل الوحيدة بين الملك وكل من يسكن في الأرض. لا يصل إنسانا للملك لم تشاهده عيون اللواء عبد العزيز الفغم. رقيت للعليا وغضت المعادين وتعبت من طاولك ميتن وحيا حتى تصدرت الصحف والعناوين واصبحت نجم له مكان وضيا مرحوم يا ظل الملوك المسمين عساك في خضر الجنان التفيا. الناس لاحقها حزن يحمر العين شفها عقب فرقاك ما تنتحيا. ترجل الفارس غدرنا جسده وبقيت روحه. مات في جدة غدرا فاشتعلت جدة نارا. جاء جسده لمكة فانهمرت مكة أمطارا. ترجل الفارس وبكى كل العرب وكأن كل عائلة عربية فقدت أحد أبنائها. انكسر عكاز الوطن وسقط درع الملك فبكى الملك. حزنت كل روح مطيري من 4 مليون مطيري في العالم، من الولايات المتحدة الأمريكية إلى أستراليا مرورا بالشرق الأوسط. فقدت قبيلة مطير رجلا لا يملأ مكانه الرجال. تنحبت القبيلة وكأن لسان حال قبيلة مطير يقول من تلفقيت اللي تعزابه مطير كل العرب تبكيك من كبر قدرك. كان عبد العزيز الفغم هو آخر ما تبقى من ذكريات حكومة ابن أخي الطنايا الملك عبد الله بن عبد العزيز آل سعود. مات آخر ما تبقى من عهد حكومة حبيب الشعب عبد الله بن عبد العزيز آل سعود. ولم يبقى من عهد حكومة الملك عبد الله إلا الذكرى يتنحب عليها المواطنين السعوديين كلما تأملوا في واقعهم وكيف بدل الله حالهم إلى حال. سأترككم الآن مع مرثية عبد العزيز الفغم في الملك عبد الله قبل أن يلحقه في الجنة إن شاء الله. لنستمعها. شاقني طيب مدك يا الكريم بعطاك، وشاقني بك شبوخك واشتهيت النشيد. يا فخر لي وانا ولد البلد في حماك، ويا ظلال تعدى كل حد بعيد، ويا ذراه من تعزوى فيك يطلب ذراك، ويا عزيز يذل الياس لو هو شديد. أنا أشهد لك مواقف ما وقفها سواك، أنا أشهد لك مواقف ما وقفها سواك، وأشهد إن ما لها إلا أنت، وأشهد إن ما لها إلا أنت وأنت الوحيد، وأشهد إن الهقاوي فيك تسبق خطاك، وأنت قده يا أبو متعب بفعل أكيد. كيف بوصف شعوري، كيف باصل مداك، وأنت لا قلت أنت، وأنت لا قلت أنت يضيع كل القصيد. هلت الغيمة هلي، هلت الغيمة هلي تستغيث بسماك، وامطرت في كفوفك، وامطرت في كفوفك وارتواها الوريد. أسعدك الله بحياتك ويرحمك الله بوفاك، كل ما غرد القمري بلحن جديد. الرحمة عليك يا أبو متعب ما طار قمري وارتحل. وعلى قدر الصدمة في مقتل الشجاع عبد العزيز الفغم
صعق الشعب السعودي من رواية تصفية اللواء عبد العزيز الفغم، التي هي أقل من أن يتم تمثيلها في فيلم هنا في هوليوود. أنا هنا لا أشكك برواية التصفية، بل أشكك بكل مصدق لهذه الرواية الرديئة. فرواية قتل عبد العزيز الفغم لا تصمد أمام من تلقى أي درس في الفلسفة. رواية لا تعدو أنها رواية قتل رديئة، قد تتجاوز رداءة رواية جمال خاشقجي الذي كذب علينا الديوان الملكي نحن معشر المواطنين السعوديين، أو كما نحب تسميته نحن السعوديين استراحة النازيين القرويين الملكية. قال الديوان الملكي في أول تصريح له بعد اختفاء جمال خاشقجي أنه اختفى في تركيا بأيادي قطرية، لنتفاجأ لاحقا بعد ضغط الإعلام الأمريكي الذي أحدثكم اليوم من عاصمته لوس أنجلوس بأنه قتلته أيدي الغدر من داخل الاستراحة الملكية. ولم تقف بشاعة الجريمة هنا، بل قطعت جثة جمال خاشقجي وتم إذابتها في الأسيد بعد تقطيعه قطعا صغيرة في مشهد تعجز عن تمثيله أفلام الرعب في موسم الهالوين هنا في هوليوود. ولسخرية الأقدار حدث مقتل جمال خاشقجي في شهر أكتوبر الموافق لشهر الهالوين أو عيد الرعب هنا في الولايات المتحدة الأمريكية. أعتقد نحن العرب في الولايات المتحدة الأمريكية لا نحتاج إلى فيلم رعب، كل ما نحتاجه هو تذكر بشاعة قتل جمال خاشقجي، فهي قصة رعب حقيقية حصلت في الشرق الأوسط. بعد أسابيع من مقتل جمال خاشقجي اعترفت الاستراحة الملكية بمقتله، وكان سبب مقتله هذه المرة مشاجرة مع المحققين، ولكن الرواية لم تصمد وتغيرت لاحقا بعد أيام بل ساعات، وكانت الرواية الجديدة أنه تم قتله بسبب رفضه تسليم نفسه، وكأن رفض تسليم النفس لاستراحة النازيين القروية هو سبب شرعي لقتلك وتقطيعك إن دعت الفرصة. وحين تم تضييق الخناق على الاستراحة الملكية قالت الاستراحة أنه تم قتله بسبب قرار خاطئ من سعود القحطاني ومحمد العسيري ليسلم الطفل المتهور، أو كما يسميها السعوديين اليوم ورع فهده. بعد مرور حوالي السنة من مقتل جمال خاشقجي وقبل مقتل عبد العزيز الفغم بأيام، خرج علينا ورع فهده هذه المرة ليقول وبدم بارد: نعم، أنا مسؤول عن مقتل جمال خاشقجي وأتحمل المسؤولية. فهل سيخرج علينا ورع فهده بعد سنة من اليوم ليقول: نعم، أنا مسؤول عن مقتل عبد العزيز الفغم وأتحمل المسؤولية؟ لا أظن هذا، لأننا نحن معشر السعوديين مواطنين لمملكة نعيش بلا حقوق، بل ولو كان التنفس في يد الديوان الملكي لجعلونا نطلب مكرمة ملكية لتنفس الأكسجين. ولكل جاهل في التاريخ، المملكة العربية السعودية في وقت إنشائها لم تكن مملكة، وبالتأكيد لم تكن سعودية، فخرافة السعودية الأولى والسعودية الثانية والسعودية التاسعة والأربعين هي مجرد خرافات. فلا يوجد في أي مصدر تاريخي في العالم من الصين إلى الولايات المتحدة الأمريكية مصدر تاريخي واحد قبل سنة 1950 مذكور به اسم السعودية، وستدرك معي لماذا سميت السعودية لاحقا. ففي سنة 1919 أتى إلى منطقة الصمان لاجئ رث هزيل القوام أنهكه المشي من الكويت، قابل سمو الأمير فيصل بن سلطان الحميدي الدويش أمطيري أمير شمل قبيلة مطير المليونية. اقترح عزيز كما سماه البدو آنذاك، أو سوبرمان كما يسميها السعوديين اليوم، اقترح على الأمير فيصل بن سلطان الحميدي الدويش أمطيري أن تتوحد كل القبائل العربية تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعجب الأمير فيصل بن سلطان بكلام عزيز، فتواصل مع الأمير سلطان بن مجاد المقاطي العتيبي واتفق معه على تشكيل جيش يتجاوز 400 ألف مقاتل من قبيلة مطير وعتيبة وحلفائها لتوحيد الجزيرة العربية. وكان شعارهم آنذاك: الملك لله ثم لمن طاع الله. فلم تكن مملكة ولم تكن سعودية، ولم يكن شعارهم كما تدعي كتب التاريخ المزورة اليوم
الملك لله ثم لا لسعود، بل كان شعارهم الملك لله ثم لمن طاع الله. ضربت جيوش القبائل الجزيرة شرقا وغربا شمالا وجنوبا. بعد عقود من الزمن وبعد الآلاف من الأرواح توحدت الجزيرة تحت راية الحكم لله ثم لمن طاع الله. اقترح عزيز على الأمير فيصل بن سلطان غزو العراق وضم قبائل العراق تحت راية الملك لله ثم لمن طاع الله، ولكن كانت هذه فكرة شيطانية يعجز عن تفكيرها الشيطان بنفسه. السبب بعد الإعلان. هذا الفيديو مقدم لكم من أكاديمية سهل، أول أكاديمية أمريكية لتعليم اللغة الإنجليزية مخصصة للناطقين بالعربية. سواء كنت تريد تعلم الأساسيات في اللغة أو تحسين لكنتك الأمريكية، لدينا برامج تناسب مستواك. لمعلومات أكثر تجدون موقعنا وحساباتنا في مواقع التواصل الاجتماعي أسفل الفيديو. أكاديمية سهل، تعلم الإنجليزية بسهولة. اقتنع الأمير فيصل بن سلطان برأي عزيز وسير جيش قوامه 100,000 إلى دولة العراق لضمها لراية لا إله إلا الله محمد رسول الله. لم يصمد في وجه هذا الجيش الكاسح أي شيء حتى وصل للعراق، وهنا كانت المفاجأة. كان العراق في حينها مستعمرة بريطانية، فالمعنى السياسي لغزو قبيلة مطير للعراق في حينها كان بمثابة غزو قبيلة مطير لمملكة بريطانيا، وهذا الذي أدركه عزيز وورط به الأمير فيصل بن سلطان. صعقت بريطانيا من هذا الهجوم الغير متوقع والمفاجئ لقبيلة مطير للعراق. تواصلت بريطانيا مع كل من في الجزيرة العربية لإيقاف جيش الأمير فيصل بن سلطان، ولم تلقى المملكة البريطانية أي قبول في الجزيرة لرغبتها في مواجهة جيش الأمير فيصل وحلفائه، إلا شخص واحد خان مبادئ العرب وقبل بعمالة البريطانيين. هذا الشخص هو الشخص الرث اللاجئ الأغبر عزيز. طلب عزيز الدعم البريطاني فتلقى دعم بمقدار 10,000 ربية هندية، ولكن لم تكن الربية الهندية متداولة حينها في الجزيرة العربية. يقول فيها عزيز: من عبد العزيز آل سعود إلى جناب الأجل الأمجد الأفخم محبنا العزيز كابتن باي جي لاك دامت معاليه الأمين، إن رأيتم أن يكون دفعها ذهبا لأن الربية الهندية تداولاتها معدومة بين رعايانا ما اعتادوا عليها ولا يتعاطونها فيما بينهم، اعرض احتراماتنا برقيا لحضرة صاحب الفخامة السير بيرسي كاكس المفخم. لبى البريطانيين طلبه مباشرة ولم يعطوه الدعم بالذهب فقط، بل أعطوه آخر أنواع الأسلحة والرصاص والمدافع، بل وأمدوه ب3,000 جندي عن طريق ميناء البحرين. فاستلم عزيز حفنة مال العمالة في جيبه وخان صديقه وأميره الأمير فيصل بن سلطان الحميدي الدويش مطيري. خرج عزيز من البحرين مع 3,000 جندي بريطاني مدربين على آخر أنواع الأسلحة والرشاشات والقنابل والألغام والمدافع إلى وادي العجمان ليقابل المدنيين العزل، وهناك ارتكب أبشع أنواع المجازر، فقصف بيوت المدنيين بالأسلحة البريطانية الحديثة، فلم تصمد بنادق القبائل البدائية في وجه المدافع البريطانية الحديثة المدمرة. ثم توجه جيش عبد العزيز الجرار إلى قبيلة مطير التي لجأ لها في بادئ الأمر، فخاضت قبيلة مطير حربا ضروسة، حتى في الحرب استغل عزيز النزعة الدينية عند خصمه، فنشر إشاعة بين البدو أنه نبي وإمام مرسل من الله. وأنقل لكم ما سمعته بالنص. يقول: كان مرسول من عزيز يقول أن عزيز نبي، جنوده ملائكة، وحصاته تذبح 50 وطلقته تذبح 100. ويقصد بجنوده ملائكة أنهم كانوا بيض وشقر وهم البريطانيين، وحصاته تذبح 50، وتعني أن عزيز كان يستخدم الألغام والقنابل ضد البدو، ويقول أنها أحجار منزلة من الله دعما لرسالته السياسية. وطلقته تذبح 100
وتعني أن عبد العزيز استخدم الرشاشات الحديثة ضد البدو بأسلحتهم البدائية. والمصيبة أنه ادعى أن الدعم البريطاني هو دعم من الله لرسالته وانقلابه على إخوان من طاع الله. عزيز سطر أدنى مراتب الارتزاق بالدين حتى من قبل تأسيس المملكة السعودية اليوم. لم تستسلم قبيلة مطير له، فخاضت معه حرب دامية في نجد وفي الحجاز. ففي الحجاز سطر الصعبة والشلالحة من مطير مواقف بطولية سيشهد لها التاريخ حتى بعد زوال الحكم السعودي. فهزموا جيشه في حرب القرن في بادية الشلالحة بتحالف بين قبيلة سليم وقبيلة مطير. كتب عزيز قصيدة ينسبها البدو له: كنيت مابي لين ضاقت ثيابي، واهتاض بالي بالمثايل، وغنى بعلو وادي حجر، عساه للهجر، عسى المزون الغرة عنه جنبنا، تحت الزريبة جت علوم تعيبه، ومن تحتها مثل الخشيب المثنى جونا رجال صعيب في الراية الجيب، حالوا على اللي يدور ربعه تثنى، وجونا رجال شلاح شرابة الماح، ذقنا العطب منهم وذاقوه منا، وجونا رجال سليم يا فزعة الضيم، الالية من النجوم اكهبنا ما فيهم الهواش، والظفر ينحاش، والزمل كان مقرقع فيه شنا، كل يهوشي بمهات القفوشي، شغل النصارى بالمشوطة اضرسنا، صوت مطيريات قدام الابيات تشدي لنا يوم المحامل مشبنا، وردا حياض الموت بالفعل والصوت بين الجنايز والسرب غردنا. وكان جدي فالح بن زايد أحد الشهداء في هذه الحرب، قتل وعمره 29 سنة، ترك وراءه زوجته و3 أطفال. رفضت زوجته الزواج من بعده، مع أن الرجال كانوا يتسابقون لخطبتها ونيل رضاها، ولكنها كانت تقول لكل من يخطبها: من بعد فالح حرمت الرياجيل. بعد حروب دموية دامت قرابة 3 سنين ودعم لا ينتهي من البريطانيين، تم حصار قبيلة مطير في جنوب الكويت. يقول هارولد ديكسون في كتابه عرب الصحراء: كان مع مطير قرابة 3000 خيمة، ولم يقل عدد الإبل المرافقة لقبيلة مطير عن 100,000، في منظر مهيب لم أرى مثله. ذهبت أحذر فيصل الدويش عن احتمالية قصف القوات البريطانية الجوية من الشعيبة في حينها أو البصرة اليوم. أخبرت فيصل الدويش وأخذ يشاور قادته، ثم حان وقت صلاة المغرب، فصلى الأمير فيصل وصلى معه جنوده، وكان يبسط جنوده بنادقهم أمامهم في الصلاة، بحيث أن كل فوهة بندقية تقابل عقب البندقية الأخرى. وبعد الصلاة وعدني فيصل بإنهاء الحرب وتسليم نفسه إلى قائد سلاح الجو الملكي البريطاني في البصرة، شرط أن يوفر الأمان لزوجته وطفليه و26 من قريباتها الإناث. وبعد وداع حار بين فيصل وقادته، سلم نفسه الأمير فيصل بن سلطان الدويش مطيري، وتم نقله للبصرة كسجين. قتل فيصل وتوقفت مطير عن الحرب، وغادر مئات الآلاف من قبيلة مطير من قوة الغبن والقهر إلى دولة الكويت. ولكن لم يتوقف عزيز هنا، قام جيشه بغزو الأمير سلطان بن مجاد المقاطي العتيبي في قرية الغطغط، الأمير الذي له الفضل الثاني في توحيد المملكة السعودية اليوم، فحرق قرية الغطغط بمن فيها، وارتكب مجزرة بشعة في قبيلة عتيبة. فبعد أن قتل كل الرجال بدأ بقتل الأطفال لكي يدفن الثأر، فغادر الآلاف من العتبان إلى دولة الكويت ودولة قطر. فبعد انقلاب عزيز الدموي على من تحالف معه في تأسيس التحالف تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله، سمى نفسه سلطان نجد. بعدها بفترة تغير الاسم إلى سلطان نجد والحجاز، حتى اقترح 2 من دولة مصر، وهما فؤاد حمزة وصالح شطة، تسمية الدولة الجديدة بالمملكة العربية السعودية، لإنهاء التاريخ القبيلي ونسف هوية القبائل العربية في المستقبل. وبعد سنين استغل النازيين القرويين اسم السعودية
وبمساعدة المقبور فهد بن عبد العزيز مارسوا أبشع أنواع العنصرية والإقصاء للقبيليين بسبب عقدة النقص التي تعيش وتنام معهم. وكأن لسان حال ابن القبيلة يقول: أتظن أنك عندما أحرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي وتركتني للذاريات تذرني كحلا لعين الشمس في الفلوات، أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آتي، سأعود أعظم عاشق متمرد، سأعود أعظم الثورات، سأعود بالتوراة والإنجيل والقرآن والتسبيح والصلوات، سأعود بالأديان دينا واحدا خالي من الأحقاد والنعرات. هكذا نشأت المملكة العربية السعودية، بغدر الصديق وخيانة الأرض والعمالة للأجنبي. وليس رواية سوبرمان الذي أتى من لاجئ من الكويت وقطع رؤوسنا حتى حكمنا من الصحة بشيء، فسوبرمان ليس أهل لأن يحكمنا، وبالتأكيد ليس أشجعنا ولا أصدقنا ولا أكثرنا عروبة، بل وتؤكد بعض الروايات الموثوقة أنه دخيل على العرب ولا ينتمي لهم. قد تقول الآن: أبو داحم يا ولد، ذاك وقت مضى، الحين حنا في دولة العدل، مملكة العدل. لكن حبيبي، العدل بريء من المملكة السعودية براءة نوح من ابنه. الغدر بالصديق ما زال يسري مسرى الدم في آل سوبرمان، والقبيلة هي كالكابوس تطاردهم كل يوم. فقبل شهر من تصفية عبد العزيز الفغم استدعى الأمير فيصل بن عبد الرحمن بن عبد العزيز آل سعود صديق قديم له اسمه سعد الشلاح مطيري. ولكن قبل أن يأتي سعد حس المرافق الخاص للأمير فيصل الشاعر تركي بن عطلة الميزاني مطيري بغدرة سوبرمانية قادمة، فاتصل تركي الميزاني على سعد الشلاحي يحذره من القدوم للأمير فيصل، فرفض سعد القدوم للأمير. فاتصل الأمير فيصل على سعد وأقسم وحنث أنه اجتماع سريع لحل بعض المشاكل. دخل سعد وبعدها بساعتين فوجئ أهله باتصال يقول بأنه توفي وفاة طبيعية، ومسحوا دموعهم بأشمغتهم وحثوا التراب على جثة سعد، ليتفاجؤوا برسالة بأن ابنهم توفي قتيلا من فيصل. ذهب الأهل مباشرة إلى ابن عمهم الفريق سهيل بن صقر الشلاح المطيري رئيس الحرس الملكي، الذي بدوره تواصل مع اللواء عبد العزيز الفغم وأخبروا الملك عن هذه الفاجعة. أمر الملك سلمان مباشرة بفتح تحقيقات عاجلة بوفاة سعد الشلاحي. ذهب الطب التشريعي وأخرج جثة سعد الشلاحي من قبره، وبعد التشريح كانت هنا المفاجأة. توفي سعد الشلاحي مطيري خنقا في قصر الأمير فيصل بن عبد الرحمن بن عبد العزيز، بل وتعمد الأمير خنقه ببطء حتى لا يترك أي آثار للقتل. فحسب تقرير الطب الشرعي أن عملية القتل استغرقت 30 دقيقة. تخيل معي أن سعد الشلاحي مطيري قضى آخر 30 دقيقة في حياته مختنق ويحاول البحث عن أكسجين. صعدت قبيلة مطير هذا الموضوع، فتم القبض على الأمير وأودع بالتوقيف، وتم القبض على الشاعر تركي الميزاني أيضا وأودع بالتوقيف. ولكن الصدمة هي أن الأمير خرج بعد أسبوعين من توقيفه، والشاعر تركي الميزاني والذي كان المرافق الخاص للأمير قد يواجه حكم القصاص بالنيابة عن الأمير. فكما يقول الملك سلمان: سيفنا ما يأكل من لحمنا، بمعنى أن القصاص ليس لآل سعود ولكن لبقية الشعب حتى يخضعوا بالدين وهم صاغرين. لم يكن سعد الشلاحي وتركي الميزاني الضحية الوحيدة لغدر وخيانة آل سوبرمان بالصديق، بل وعلى حسب مصادر عديدة سيتم توريط سعود القحطاني والعميد أحمد عسيري بقضية قتل جمال خاشقجي، وسيتم الحكم عليهم بالقصاص، وسيتم تنفيذ حكم القصاص بحقهم في آخر سنة 2020. ليسلم ورعف هدى، مع أنه صرح بعظمة لسانه أنه هو المسؤول الأول عن قتل خاشقجي. إذا أنك جديد على القناة لا تنسى تشترك وتفعل زر التنبيهات لتصلك آخر الفيديوهات وتكون أول من يشاهدها.
ولأني لا أقبل الدعم الحكومي من أي دولة في العالم أو أي دعم يتدخل في محتوى البرنامج، أقدر لك أنت، نعم أنت، دعمك على موقع الباتريون في الرابط الذي ستجده في التعليق المثبت. كان معاكم من استديوهات يوتيوب هنا في عاصمة الإعلام مدينة لوس أنجلوس الأمريكية، ابن شلاح شارب الماح، عبد الرحمن الشلاح مطيري. ألقاكم على خير. Yeah, mate! Come on, man! Come on! Show me what you got! Ah! Oh, man. Ooh!